يلا فيكتور، نحن مشينا هلا انا والكابتن جورج، ماشيين هلا انا والكابتن جورج طالعين نجيبهم للشباب، لخلصنا تجهيزات. هلا نحن منطلقين صوبهم. هلا الموج بلش يعلى شوي، تقريبا الموج شي فيها شي نص متر، وهن هونيك ورا البواخر هول. هلا رايحين نحن صوبهم. يلا نحن وصلنا لهم، نحن وصلنا لهم، هيا بوجنا. يلا وحنقطرهم على المينا، هيهم بوجنا. يا عمي نحن ما بنترك شبابنا بالمي، شباب ال LFC ما بنتركهم بالمي، وخصوصا اذا العبسون. هاي الكابتن جورج بطل يا جورج بطل. هذا خيكم عمورة عم بأنقذنا.